سلام سلام، كنقولوا اليوم الجمعة كنقولوا العروض. فالناس اللي ما حضرتش معايا ال live ديال الصباح، هذا الفيديو ليكم. نشوفوا العروض اللي جايبه بيم بطبيعة الحال مع الاثمنه. يلا نبداو. واول حاجة عندنا هو هذا ال pack ديال 3 ديال الاكواب، الثمن ديالو 19 درهم فاصلة 90 سنتيم. وعندنا كذلك هاد العلب ديال البلاستيك، الكبيرة كتهز 5.75 لتر والصغيرة 3 لتر فاصلة 45. بالنسبة للاثمنه 14.90 والصغيرة 99، وكيجيو بجوج الوان مختلفة، كيجي فيها هاد الخضيضر وكيجي فيها داك الكل. كاينين كذلك هاد المجموعة ديال الكؤوس اللي فيهم 6 ديال الثمن ديالهم 24 درهم فاصلة 90 سنتيم، وال qualité ديالهم زوينة كيف ما كتشوفوا. عندنا كذلك هذا ال pack اللي كيجيو فيه 3 ديال الكيسان ديال الماء، بالنسبة للثمن 19.90. دابا غنهضروا على الطاجين اللي داير 129 درهم فاصلة 90 سنتيم، فيه 30 سنتيم وكيجي ديال الالومنيوم ومغشي بالكرانيت. وكاين حتى هذا المكبر ديال الصوت اللي كيجي بالثمن ديال 349 درهم. ودابا غادي ندوزو للتلفازات اللي جايبين 75 pouces 7999، 65 5999، واخر وحده اللي هي 50 pouces دايرة 3299 درهم، 4K بطبيعة الحال ومن la marque شاومي. وجابوا كذلك هذا الخلاط الكهربائي او لا ال hachoir كيف كنقولوا له، بالنسبة للثمن راه داير 199. وكانوا كذلك مجموعة ديال الالعاب، بالنسبة لهذه كانت دايرة 19.90، وكاينه هذه ديال الحيوانات 19 كذلك 90، وكاين الشكل الثالث حتى هو داير 24 درهم فاصلة 90 سنتيم. وغندوزو كذلك لهذا الجهاز ديال التلفاز اللي كيخدم بنظام الاندرويد، الثمن ديالو 649 درهم من la marque شاومي. وكذلك هذا الموزع ديال الانترنت اللي داير 99 درهم فاصلة 90 سنتيم، وجايبين حتى هاد ال télécommande بالثمن ديال 69 درهم فاصلة 90 سنتيم. والحاجة اللي ما صورت لكمش من الكتالوج عرفوا بلي راه طاروا بها، واخا مشيت الصباح بكري باش نصور لكم، وكما العادة راه خليت لكم الكتالوج باش تعرفوا شنو جابوا. وتسناو الفيديو ديال اليوتيوب على العروض بالتفصيل. وبسلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جاي.